السلام عليكم، واش حوالكم؟ ان شاء الله راكم لاباس. الفيديو تاع اليوم راح يكون على ماكينه السرفله الصناعيه. اي خياطه مهتمه ولا اي وحده بدات تخيط وحابه تشري ماكينه ولا ماشينه نتاع سورجي ولا سرفله اللي هي نفينو بها الخدمه تاعنا من الداخل، يعني ننظفوا بها القماش، نحو القماش الزايد وتغلف لنا لاروب تاعنا هذيك باش القماش ما يتفزرش. مثلا كيما القطيفه نقولوا احنا ما تحتاجش، بصح كاين اقمشه تحتاج كيما الساتا كيما الفولار، الفيبران، الانواع هذو الكل اللي يتسمسروا لازم ديروا لهم سورجي باش القماش تاعكم ما يبقاش يتحل. يسموه ماكينه التنظيف ولا ماكينه السرفله سورجي. انا نقول سورجي، احنا ولفنا نقولوا سورجي. السورجي هذه راهي انواع. كاين الماكينات اللي يعودوا صغار راس برك كيما ريكس، سيتيزن، هنديه، هذو الانواع يخدموا غير بثلاث خيوط برك. هذه النوعيه الثانيه راهي مليحه. انا صراحه ما جربتهمش، بس شفت الخياطات يحكوا عليهم وجربوهم باللي ملاح. حاجه واحده انه ما تقدريش تخدمي بيهم القماش اللي يعود خشين ياسر طول، مثلا كيما لاكوت خشينه، النوعيه الخشينه في لاكوت راح تعبكم. انا ما عنديش تجربه فيها كبيره، يعني كامل الهضره تاع الخياطات اللي استعملوهم وشكروهم يعني صراحه. بصح اللي حابه تشري ماشينه اندستريال، ماشينه صناعيه تخدم سورجي، هنا عندنا زوج انواع المعروفين اللي هي تاع 4 خيوط و5 خيوط. الحاجه المشتركه بيناتهم تاع 4 خيوط و5 خيوط انك تقدري ترجعيها تخدم غير ب3 خيوط برك. هي هذه الماشينات راهم فيهم زوج اباري. في حالة ما اذا حبيتي تاع 5 خيوط تخدمي بها ب3 خيوط تستعملي ابره واحده، اذا حبيتي تستعمليها ب5 خيوط راح تخدمي بزوج اباري. نتاع 4 خيوط نفس الشيء، 3 خيوط تخدم بابره، 4 خيوط تخدم بزوج اباري. هذه الحاجه المشتركه بيناتهم انك تقدري ترجعيها تخدمي غير ب3 خيوط. واش معناها ب3 خيوط؟ يعني راح ديري سرفله برك. راح نوري لكم في القماش، يعني راح تنظفي الحاشيه تاع لاروب تاعك ديري لها السرفله هكذا غير ب3 خيوط. هذه في 5 خيوط ولا 4 خيوط كيف كيف. في حالة ما اذا حابه تخدمي ب5 خيوط، هنا واش عديري؟ راح تخدمي بزوج اباري. انا هنا درتها لكم. راح تكون عندك السرفله في الجانب هذا، والخياطه اللي جايه بعيده من هنا مسافه نص سنتيم هكاك تعود بعيده عليها، هذه باش تقفلي بها لاروب. هذه تستعملوها في حاله ما اذا تخدموا جمله، تخدموا كونتيتي كبيره، ولا حتى ماهيش جمله، عندك كميه تاع خدمه وحابه تقفلي بنفس اللون، مثلا تستعملي الابيض برك ولا الاسود برك، تقفلي لاروب تاعك بالسورجي يعني سورجي وخياطه بالماكينه تاع السرفله هكا باه تربحي الوقت. هذه على داروها على جال باش تربحي الوقت تاعك برك. هذه هي يعني هذه المعلومه اللي عندي انا ونعرفها. في الحاله هذه راح نخدمو ب5 خيوط، راح يكون الشكل تاع السرفله هكا. بصح في حاله ما اذا راح ديري ب4 خيوط كما قلت لكم تستعمليها ب3 خيوط عادي نفس الشكل. في حاله ما اذا راح ديري ب4 خيوط راح تقفلي وتسورجي في نفس الوقت، راح تعود بالشكل هذا. انا الماشينه تاع 4 خيوط ما عنديش، درت لكم الشكل تاعها كيفاه يعود. راح تعود خدمه تاع السورجي وفي النص نتاعها تقفيله يعني تاع الخياطه. هنا كاين اللي تقول لك باللي السورجي كي تقفلي بها ماهيش متينه، لا انا مديره قداه فيديو كيفاه تتحكمي في الغرزه نتاع الماشينه تاع السرفله، يعني كي ديريها مفرميه خلاص كيفها كاين الماشينه اندستريال مستحيل انها تتحل هذيك الخياطه. هذه النقطه باش نتفاهموا فيها، هذه قضيه تاع ريغلاج برك. دوكا حنا الخياطات السؤال تاعهم ما مش عارفين واش يخدموا بهذه ولا بهذه، شكون اللي مليحه. هما في زوج ملاح كل وحده والاستعمال تاعها. مثلا تاع 4 خيوط هذه تلقاوها في الملابس الداخليه في البيجامات. مثلا الملابس الداخليه يعني كون نخمو وحدنا تلاحظي بلي الكفه تاعها لازم تعود رقيقه، ما تصلحش انها تعود عريضه لانها ملابس داخليه. مثلا القنادر تقدر تستعملي تاع 4 خيوط ولا 5 خيوط، بس انا شريت تاع 5 خيوط نفضل انها تعود بالشكل هذا، تعود عندي كاينه مساحه لهنا فارغه. تاع 5 خيوط ثاني يستعملوه الاكثريه للاقمشه الخشينه كيما الفراشات. اذا كنتي خياطه وتخدمي النشاط تاعك متنوع ما بين القنادر وما بين الافرشه اشري تاع 5 خيوط. اذا كنتي متخصصه غير في القنادر والجبات ولي روب مثلا والملابس الداخليه ولا البيجامات الالبسه هذيك النوعيه تاع الالبسه هذيك اشري تاع 4 خيوط.
حاجه اخرى ثاني، قالوا لي عليها يعني الصراحه، انه تاع 5 خيوط تخدموا بها الاقمشه المطاطيه بسهوله، عكس تاع 4 خيوط. هذه المعلومه مانيش متاكده مليح منها في تاع 4 خيوط. اما الحاجه اللي متاكده منها انها تاع 5 خيوط تسرجي لكم الاقمشه الخشينه. كيما اللي عندي انا، كيما قلت لكم البنات راهي تخدم ب5 خيوط. هذه انا كي تعود عندي كونتيتي في الخدمه تاعي قناضر ولا قفاطن، نقفل ب5 خيوط، ندير ديريكت الغرزه تاعي تعود متينه، ما تعودش محلوله، ماهيش مرخوفه، ونسورجي بالماشينه تاعي ونقفل بها في نفس الوقت، هكا باش نربح الوقت نتاعي. ان شاء الله نعود فتكم بالفيديو هذا. اي وحده البنات عندها سؤال تخلي لي التعليق نتاعها، ومشكورين على المتابعه الدائمه نتاعكم.